الله الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار جبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل كريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعي الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الونيد الحميد المحصي المحيي المعيد المعيد المميت الحي القيوم الواجد الماجد الله الواحد الأحد الصمد القادر المقدر المقدم المؤخر الآخر الظاهر الباطن متعاليا تواب المنتقم العفو الرف مالك الملك ذو جلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع النافع الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور